صار فترة كلش طويلة ما منزل فيديو انا وليونه. اليوم جبت هاي الجوائز، اليوم راح افتحها قدامكم انا وليونه. اشتريت 4 اكياس، سعر الكيس بربع دينار، يعني 4 اكياس صار ب1000 دينار. وهسه اريدكم تقولون بسم الله وتخلون like وتعليق و explore على الفيديو. اذا بعدك ما متابع الحساب ضروري هسه تتابعني. فتحت اول كيس ومثل ما توقعت طلعت اقلام الوان. ليونه هواي تستخدم الوان لان فنانة طلع على ابوها. فتحت هذا الكيس الثاني طلعت لي هذا الباكيت، ما اعرف يعني صراحة كله مكتوب بالصيني وما ادري شنو. بداية انا وليونه قلنا عطر، بس طلع صبغ اظافر كلش حلو مرتب لونه برتقالي. ليونه كلش جوعانة وتقول لي بابا استعجل لي اريدك تفتح هذني على السريع حتى اروح اتغدى. فتحت الكيس الثالث ولقيت هاي السلسلة موجودة بداخله. الصراحة ما اعرف شنو هاي، مال جنطه مال حذاء، ما اعرف، كتبوا لي بالتعليقات اذا انتم شايفيها قبل. وهسه راح نفتح الكيس الاخير ونشوف شنو الموجود بداخله. لقيت هذا الاسوار الاخضر، بس الصراحة كلش كبير مو على قد ليونه. دورت بالكيس بعد لقيت بيه كم شغله بعد. لقيت هذا الظرف اللي هو كيس مال حنة يستخدمونه الحلاقين حتى يصبغون به الشعر. كل اللي طلع لي هذا اللي قدامكم. كتبوا لي بالتعليقات ايش قد تتوقعون يسوون هذني كلهن سعرهن. انا اقول تقريبا 3000 دينار، وانتم ايش قد تقولون تقريبا؟ يلا حبايبي like وتعليق و explore، واذا قدرت سوي اعاده نشر للفيديو. وصلوني مليون ترى طقت روحي.